حطيت الدولة على النار. شو جايبة؟ من مهيل خالص، من الشتورة جبتهم هدول خصوصي لأم تيسير. لك اختي ما في داعي، كملي لنا شو صار معك، خلينا نقوم نمشي، الطباخ روحه على النار. لك شبك انت الثانية بتضلي ملحوقة، ما بدي ارجيكي شو جايبة معي من بيروت، كله اغراض ظريفة وثقيلة. يا ام احمد يا ام احمد خلصينا، لما وصلتي على باب العصابة شو صار؟ تذوقيها هنا. نزلت انا هالكم درجة وقام هذا الرجال المنظوم طخالي مثل ما طخاله وفتح لي الباب، دفشت حالي وفتت، وشي حطيت رجلي جوا ما لاقي لك الا صوت عم ينادي لي ويقول لي على العتمة، هو امتى يصير مو عتمة عتمة؟ في بصيص ضوء، المانطو يا مدام، الله وكيلك بحثت والتفتت ولا واحد مطقوم تاني عم يقول لي مثل الشياطين، المانطو يا مدام، ورد عد لي اياها، المانطو يا مدام، قلت له نعم. ضل يعد لي اياها 3 4 مرات، انا ما فهمت عليه شو بده، ولا تاري هيك عندهم العادة، بس يفوت الواحد بشلحوا المانطو تبعه. واعطيتيه المانطو؟ ايه علينا يا رويدة خانم، خلينا بالمفيد، هلا وقت المانطو، الطباخ روحه على النار. لك ما فشر اشلح له المانطو. المهم زورت لك اياها هديك الزوره، قلت له وينك؟ انا من جماعة السمكري. شلون يا ام تيسير؟ الله الهمني وزتت ما بعرف. المهم قال لي على ريحتك يا مدام، ومد ايده وقال لي تفضلي شرفتي وانستي، طاولة غالب بايك بالصدر، وبوش انتترت لهنيك محل ما اشر لي، ولا ممصوع الرقبة قاعد وحاطط لي على الطاولة بنت على اليمين وبنت على الشمال. بالاول هو ما انتبه لي. هو بعينه؟ هو بس ما بتقولي انه هو متهندز لي ومطقوم وصابغ شعره وشواربه هالمقوص. وشو عملتي؟ أنا شفته وكان فيني عقل وطار، وهجمت لك عليه وقلت له الله لا يوفقك يا غالب الزفت، عم تتبهنك مع الارتيستات بمصاري هالحريمات. تقولي اجت جلطة بلحظتها، فانجر لك عيونه ولا من تمه ولا من كمه. ايه وبعدين؟ ولا قبلين، شو بتركه أنا يضحك علي؟ كمشته من قبة طقمه وصرت هزه، منين الله عطاني هالقوة ما بعرف يا أختي. هسترت لو اجتني نوبة مو هيك، صرت صرخ بدي اخرب بيتك يا نصاب يا محتال، مالي رايحة من هون لاخذ كل مصاريي معي، ودبيت لولي فوق راسه، وبعلمي الدنيا كانت عتمة، ها بعلمي عتمة وما حدا لحدا، منين اجت هالعالم ما بعرف، 200 واحد صاروا يتفرجوا علي، وقفوا فوق راسي صاروا يصفقوا لي، هي هو صار يصرخ الحقوني بترجاكي.